من قلت لي الكف الاسود مرة من هنا. انا هاي الجملة هواي اقولها. ما شاء الله. قلت لي اياها على جسر الجادريه وانا عاوده. اهلي كلهم ماتوا قدامي. انت مالك ذنب، بس حظك فكر شو اسوي لك. الكف الاسود مرة من هنا. يعني انت العروسة، او تقدر تقول الارملة اليتيمة. ما افتهمت، بس انت ايش رايده يا العروسة؟ ارد لك اياها واقول لك بغداد مرت من هنا. اها، وبعدين اقول لك يعني انت نفسك بغداد المقنعة. حلو، يعني سامع عني. انت اول واخر وحده تصوب الجنرال، اكو واحد ينساها. المرة الجاية احطها بين عيونك. زين والله عندك طموح، ليش ما تستغلين البشرية يفيدهم؟ ما اعتقد اكو شيء يفيد هاي البشرية اكثر من واحد مثلك يموت. بس انت ايش تردين؟ تردين تشوفيني؟ نلتقي عن هناك، اللي يبقى عايش بينا هو ياخذ ميثا. يلا بس حدد المكان وما عندي مشكلة، نلتقي. متفقين. تمام يا بغداد.